هذا ان شاء الله هنا صار عندنا هو الدوش. هنا ثلاث كاكات. هذا صار عندنا طبعا نصفر، هو جير، هيش مفتوح هيش مسدود. هذا مي ماطور اللي هو مي الابي، وهذا بارد من التانكي نازل، وهذا مي سخان. هنا ثلاث حنفيات، ماطور وتانك وسخان، وهذا العمود مالته الدفن. هنا صار عندنا هذا المكان هو الغربي، ها المجاري مالته، وهذا مال حوض مال دقمة تصريف. وهنا صار عندنا خلاط او شطاف حار بارد، او يصير بس مكان بارد. هذا الترتيب وهذا الشكل. هنا بدنا نفحصن بالتيسبام، انطيناهم ضغط 30 بار. هاي اخر مرحلة. المرحلة الاولى فحصنا الماطور، اول مرحلة فحصنا ماطور الماي. اخوان الاعزاء، هنا وصلنا الى مرحلة راح نبدي نفحص البيت بالبوستر، نترس البوار مي، وبالتيسبام نضغطه بمي وزاهو. تعال عباس تقدم، شوف هذا الجيش راح نضغطهن 50 بار، لان هو هذا البور التركي شركة اكوابا 50 بار. هذا البوستر هنا واحد شمجي واحد حصان، راح اضغطهن بيه اترسه، وهذا التيسبام راح اضغطه بمي وزاهو هواء. ارجع لي بهاي البام، هذا المي وزاهو هواء. ذاك راح شغله على الكهرباء، وهذا الجيش العداد عندنا يقرا 50 بار. هذا هنا راح يضغط لنا مي وزاهو هواء، شكو كوي عوجه الطق، وهذا راح يترسلنا لنا البواري، خاف اكو نزيز يبين عندنا ان شاء الله بهاي الطريقة وبهذا الشكل. ان شاء الله هنا ينال اعجابكم. وهذا هنا هم اكو عداد، تعال عباس شوفه، هذا راح يضغط 30 بار، وهذا راح يضغط 50 بار على هذا العداد هنا. بدأ العداد هنا بعد. اخوان الاعزاء، هنا وصلنا الى مرحلة رفع بور، ضغطنا البور بمي وزاهو هواء. راح نجي نفتح السداد ونشوف. ضغطنا بالتيسبان مع هذا اللي هو الزاهي. هنا بدنا نفحصن بالتيسبام، انطيناهم ضغط 30 بار. هاي اخر مرحلة. المرحلة الاولى فحصنا الماطور، اول مرحلة فحصنا ماطور المي. اخوان الاعزاء، هنا وصلنا الى مرحلة راح نبدي نفحص البيت بالبوستر، نترس البوار مي، وبالتيسبام نضغطه بمي وزاهو. تعال عباس تقدم، شوف هذا الجيش راح نضغطهن 50 بار، لان هو هذا البور التركي شركة اكوابا 50 بار. هذا البوستر هنا واحد شمجي واحد حصان، راح اضغطهن بيه اترسه، وهذا التيسبام راح اضغطه بمي وزاهو هواء. ارجع لي بهاي البام، هذا المي وزاهو هواء. ذاك راح شغله على الكهرباء، وهذا الجيش العداد عندنا يقرا 50 بار. هذا هنا راح يضغط لنا مي وزاهو هواء، شكو كوي عوجه الطق، وهذا راح يترسلنا لنا البواري، خاف اكو نزيز يبين عندنا ان شاء الله بهاي الطريقة وبهذا الشكل. ان شاء الله هنا ينال اعجابكم. وهذا هنا هم اكو عداد، تعال.